بس الحمد لله كده على السلامه يا صاحبي. حبيبي يا بابا حبيبي، حسابك كام؟ يا عم خلاص خلي بقى علينا. حبيبي يا يا عم استنى بس، خد ده انا معزم عليك عزومه بمراكبيه يا عم، خد. مين؟ حبيبي يا ميدو اتفضل تشرب حاجه. مع انه والله رايح مشوار مستعجل بس تمام. يا كوتش واحد شاي على حساب حمو. اتفضل يا صاحبي الاوردر بتاعك اهو. يا عم كل ده؟ هات يا باشا. كده الحساب كام؟ خلاص بقى يا اخويا خلي علينا المره دي. والله انا مش عارف اودي جمايلك دي فين حبيبي، شكرا. يا صاحبي خد بس، وانت كل مره ولا ايه يا عم؟ خد بس يا ابني. بقول لك يا صاحبي الحساب كام كده؟ كده يا اخويا واحد قهوه ب 15 جنيه. ماشي يا اخويا دقيقه واحده. اتفضل يا اخويا انا ما معيش غير 50 جنيه دي. يا عم لو مش معاك فكه بقى خلاص خل. حبيب قلبي يا اخويا انا وراك ابيض، مش عارف اقول لك ايه. سلام عليكم. يا عم خد بس، انت ما صدقت مسكت في الكلمه، خد.